أن الجزائر قوة ضاربة، فهي قوة ضاربة بالفعل مش باللسان. شكرهم لأن يعني أعطيناهم توجيهات صح، ولكن كما يقولوا بالعامة داروا النيف، يعني خدموا 7 أيام على 7 أيام، 24 ساعة على 24 ساعة، تقنيات تقريب جديدة عليهم، ولكن كانوا في مستوى التحدي. هذا اللي خلى الجزائر اليوم وصلت إلى درجة من التقنية والتكنولوجيا في تحلية مياه البحر اللي ممكن تفيد بها الأشقاء وتفيد بها الشعوب الأخرى.